السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدني أكون معكم مجددا زملائي وزميلاتي الكرام. تابع في سلسلة Medical Compromise Patient in Dental Clinic. نحكي اليوم إن شاء الله عن Ischemic Heart Diseases، سواء الأنجينا، الستيبل أنستيبل، والكاردياك انفاركشن. بطبيعة الحال المرضى القلبيين بيشكلوا نسبة معتبرة من المراجعين اللي بيراجعونا في عيادة الأسنان. من المهم الحقيقة التعامل مع المرضى القلبيين أو مرضى القلب بشكل صحيح، كل حسب ما يستوجب التعامل معه. الأمراض القلبية ليست واحدة من حيث الخطورة، ليست واحدة من حيث التعامل، ليست واحدة من حيث المانجمنت. نبدأ اليوم مع الاسكيميك هارت ديسيزز، وهي طائفة من المرضى تشكل نسبة كبيرة من أمراض القلب اللي بتراجعنا بالعيادة. ضرورة التعامل معها بشكل صحيح. إن شاء الله في محاضرة اليوم رح نحكي عنها بالتفصيل. خلونا نبدأ. أول شيء لازم نعرفه طبيعة الحال مع جميع الأمراض اللي رح ندرسها هي أسبابها، تساعدنا على فهمها بشكل كبير، وأيضا بتساعدنا على معرفة طرق تدبيرها. بشكل عام أمراض الاسكيميك هارت ديسيزز بتنتج بشكل عام عن التصلب الشراييني اللي بيؤدي لنقص في التروية وما يعقبه من عواقب كثيرة، تشمل مو بس الاحتشاء القلبي، تشمل أحيانا الستروك أو الاحتشاء الدماغي وغيرها من الإصابات اللي بتكون على مستوى الأطراف. اللي بيحصل في موضوع الاسكيميك هارت ديسيزز هو أنه نقص التروية بيؤدي لنقص الأكسجين بسبب عملية الانسداد الجزئي أو الكلي اللي بتؤدي لحصول هذا النقص. مرض القلب الوعائي أو الاسكيميك هارت ديسيزز تعتبر السبب الأول للوفاة في عدة دول. مهم نحن نتعرف في البداية على مجموعة العوامل الخطورة يلي بتسبب حصول هذا التصلب أو ما يدعى بالعصيدة الشريانية، يلي فيما بعد بتؤدي لحدوث نقص التروية. طبعا عوامل الخطورة هي تنتج عن ثلاث عوامل رئيسية بشكل أساسي. العمر، بطبيعة الحال مع تقدم بالعمر تزداد خطورة الإصابة. ثقافة المريض من حيث الوارد الغذائي، من حيث ممارسة النشاطات الرياضية، ابتعاد عن بعض العادات السيئة مثل التدخين والكحول اللي له علاقة بشكل أساسي بالدخن. فهي الأمور تعتبر عوامل خطورة تؤدي أيضا لأسباب مباشرة لإسكيميك هارت ديسيزز مثل البدانة والسكري وغيرها. طبعا جميعنا يعلم في ما يخص الوارد الغذائي هو أنه بالنسبة للكوليسترول نحن عندنا نوعين من الكوليسترول، ال HDL وال LDL. ال HDL أو البروتينات الشحمية مرتفعة الكثافة هي بروتينات شحمية مفيدة، بل أنها تلعب دور في الوقاية من حصول التصلب الشراييني، على عكس ال LDL اللي دائما بتكون جهود أطباء القلب إلى تخفيضه خلال تخفيض عوامل الخطورة لدى المرضى اللي عندهم احتمالية عالية لحصول سواء الانجينا أو الكاردياك انفاركشن، خلال ممارسة الرياضة أو الحمية الغذائية، الامتناع عن التدخين وغيرها، بيكون له دور مباشر في عملية الوقاية سواء من حدوثه أو من تكرر حدوثه. فيما يخص الفيزيولوجيا المرضية، هي تفيدنا كأطباء أسنان في فهم آلية المرض وفهم طبيعة العلاجات اللي بياخذها المريض. مهم أنه نعرف نحن أن التفكير القديم على أن مرض الأمراض الهارت ديسيزز اللي متعلقة بالإسكيميا هي على صلة مباشرة بتصلب الشرايين ونقص التروية مثل ما حكينا. الآن التفكير مؤخرا بدأ يكون أنه هذا التضييق مش هو المسؤول الرئيسي عن حصول الكاردياك انفاركشن، وبالتالي انه الاجراءات بعمل التوسيع او الستينز او البالون لتوسيع الشرايين قد يفيد في تحسين الترويه، لكن قد لا يفيد في الوقايه من الاحتشاء القلبي، لانه الان صار في اعتقاد بانه عمليات الكاردياك انفاركشن لها علاقه مع الاجزاء اللي بتسقط من سكلروسيس واللي بتمشي مع الوارد الدموي وبتسبب انغلاق او انسداد في احد اللويح الصغيره، وبالتالي المشكله صارت في ما يسقط من هذه اللويحات وليس من التضيق بحد ذاته. بالنسبة لموضوع تشكل اللويحات أو السكلروسيس أو العصيدة الشريانية، تبدأ بحدوث أذية وعائية قد تكون خلقية، قد تكون فيزيولوجية، قد تكون مرضية بسبب التهابي، أو حتى بسبب تدخين، أو حتى بسبب فرط في كوليسترول الدم. بيحصل استجابة التهابية في هذا المنطقة اللي حصلت فيها الأذية الوعائية. تبدأ المونوسايتس تلتصق على المنطقة المتأذية، وبيتعزز هذا الأمر من خلال عوامل خارجية أخرى قد تزيد الأمر سوء مثل مرضى السكر مثلا. المونوسايتس لما بتهاجر لداخل بطانة الأوعية الدموية تتحول لماكروفاج، وبتدخل بهي المرحلة البروتينات الشحمية المنخفضة الكثافة ال LDL لحتى
بتبدأ تشكل لي ترسبات خارج خلوية. بتصير المنطقة هي منطقة جذب للصفيحات الدموية. تبدأ الماكروفاج تعمل عملها بابتلاع هاي الشحوم ال LDL، فبتظهر تعطي مظهر الخلايا الرغوية أو الفوم سيلز. هاي الخلايا بالتشارك مع الليمفوسايت، التي ليمفوسايتس بتفرز وسائط التهابية مثل السيتوكينيز يلي بيعزز تكاثر الخلايا العضلية الملساء داخل لمعة الوعاء. بالتالي بتحيط بهي الخلايا الرغوية أو الفوم سيلز، وبتعطيني البليكس أو بتشكل لي الغطاء الليفي اللي بيؤدي لتضيق الشريان بالتدريج. الأخطر يحصل هو فيما بعد بسبب وسائط كيميائية قد يصبح هش ويتعرض للتمزق، مما يؤدي إلى سقوط بعض أجزائه اللي ممكن تؤدي إلى انغلاق شرياني. طبعا بالنسبة للإسكيميك هيرت ديسيزز هي قد تكون أكيوت، أعني فيها الأنستيبل أنجينا أو المايوكارديال انفاركشن، احتشاء وخناق الصدر غير مستقر. قد يكون كرونيك على شكل ستيبل أنجينا. حنشوف التمييز بينهم سريريا بشكل عام. بالنسبة للأنجينا سواء الستيبل أو الستيبل، الأنجينا بشكل عام تطلق على نوبات الألم الصدري. المريض بيشعر بألم صدري شديد، بيشعر كأنه في ألم ضاغط في منطقة عظم القص بسبب ارتفاع الحاجة للأكسجين في القلب بسبب اللويحات العصيدة الشريانية، هي الأثيروسكليروسيس اللي حكينا عنه. الألم الصدري يعتبر عرض ثابت في جميع حالات الإنجينا. هلا نحن حنميز بين الأنستيبل والستيبل، إنه بالستيبل أنجينا الألم بيكون مع الجهد وبيستمر مدة قصيرة 5 إلى 10 دقائق أو ربع ساعة، لكن بيكون أطول في خناق الصدر غير مستقر مع الانستيبل أنجينا، وبيتميز بأنه بيحصل في حتى أثناء الراحة، أي أنه ليس مرتبط بالجهود. طبعا المريض بيشتكي من ألم مثل أنه ضاغط خلف القص، وعادة ما ينتشر إلى الطرف الأيسر. بيتميز الأنجينا بشكل عام أنها بتستجيب بسرعة مع إعطاء النيتروغليسرين. مهم جدا، لذلك دائما مرضى الانجينا يكون معهم نيتروغليسرين ويتناولون قبل المراجعة مع طبيب الأسنان. مع الانستيبل انجينا بدنا نتوقع بور بروجنوزيس على مستوى حدوث الكاردياك انفاكشن. عادة هو عبارة عن مقدمة لحدوث الكاردياك انفاكشن، لازم نتوقع حدوثه بأي وقت. هناك نوع آخر من خناقات الصدر بيلعب بالبرينسميتال انجينا، بيتظاهر بأنه بيكون على مستوى الشريان التاجي تحديدا، وقد لا يترافق وقد يترافق مع العصيدة الشريانية اللي حكينا عنها. ممكن يكون في بعض الأعراض الأخرى مثل ضيق التنفس، مثل تسرع القلب، ممكن يحصل نوع من الغثيان، قد يحصل إغماء، قد يحصل ارتفاع أو انخفاض في الضغط. يعني بشكل عام العلامات السريرية هي تتفاوت، إذا كان يمكن الاعتماد عليها، مثل أن الألم الصدري هو العلامة الأكثر اعتبارا. بالنسبة للكاردياك انفاكشن أو المايوكارديال انفاكشن، هون نحن عم نحكي عن حصول تموت على مستوى العضلة القلبية بجزء منها ناتج عن القصور الدوراني اللي حصل في المنطقة المعنية. طبعا الشرايين التاجية هي عادة اللي تصاب أو بتؤدي إلى انعدام تروية العضلة القلبية، ومثل ما أنه هو يعتبر من أهم أسباب الوفيات، وللأسف طبعا ما بيستجيب للنيتروغليسيرين. نفس أعراض الخناق وألم صدري حاصر ضاغط له يمتد أكثر من نصف ساعة، ما بيستجيب للنيتروغليسيرين، وممكن يحصل تعرق وغثيان وحتى إقياء. طبعا ممكن نعتمد على بعض الفحوص المخبرية المرافقة اللي تؤدي حتى نفهم السبب للتشخيص النهائي من خلال أشعة على الصدر، من خلال تخطيط الECG، من خلال اختبارات الجهد. ممكن أيضا الاعتماد على التحاليل المخبرية الآن في بعض التحاليل النوعية، طبعا مع الارتفاع اللي بيحصل بالLDL وبالإنزيمات SGOT والAST. حنعرف هاي الدلالات المخبرية إن شاء الله بمحاضرة مفصلة لكل الأمراض. من العلامات النوعية على مستوى الفحوص المخبرية هو فحص التروبونين I و T. التروبونين نوعي لتشخيص احتشاء القلب الحاد، الآن حتى هي أكثر نوعية من فحوص CK-MB أو فحوص الكرياتين كيناز اللي عادة تستخدم لتشخيص حالة الاحتشاء، لأنه هي عبارة عن إنزيمز لا تفرز إلا عند وجود خلايا متموتة مثل ما بيحصل مع الانفاكشن. ما يميز التروبونين نوعيته أنه هو يتواجد فقط لدى مرضى الاحتشاء القلبي، بيتواجد بعد 3 ساعات تقريبا من حدوث الانفاكشن، وبيستمر في الدم حتى تقريبا 3 أسابيع. وهي هي نوعيته اللي مفضلة على الكرياتين كيناز، مثل ما قلنا، لأنه الكرياتين كيناز بيشخص لي وجود تموت، لكن ممكن الحقيقة يرتفع حتى مع بعض الاضطرابات الهيكلية الأخرى.
هناك أيضا وسيمات أنزيمية أخرى مثل الميوغلوبين وغيرها ما راح نتعرض لها كأطباء أسنان. بالنسبة للمعالجة، نحن بالنسبة لمعالجة الذبحة الصدرية انجينا، أهم شيء نحن ندور على عوامل الخطورة، نحاول نلغيها إذا بنقدر، نحسن من نمط الحياة. المعالجة الدوائية بتتضمن النترات مثل النيتروغليسرين، هي عبارة عن موسعات وعائية مثل ما قلنا، تؤخذ لما بيشعر المريض بالألم الصدري وتؤدي للراحة مع الستيبل انجينا. تعتبر يعني معالجة إسعافية في النوبات الحادة أو حتى وقائيا لمنعها. ومشان هيك احنا قلنا انه من الجيد دائما انه مرضى الانجينا انه يتناولوا حبة النيتروغليسرين تحت اللسان قبل البدء في المعالجة السنية. ايضا المرضى بياخذوا مع الانجينا الانتي بلاتيليت دراجز. طبعا الانتي بلاتيليت ثيرابي تختلف حسب كمان لو هم حاطين ستنت. لو المريض عنده ستنت هنلاحظ انه هو عاده بيكون محطوط على الاسبرين. لو في عنده كونترا انديكيشن للاسبرين رح نشوف انه هو عاده بيتناولوا الكلوبيدوغريل 75 ملغ ديلي. هذا طبعا في حال المرضى كانوا عباره عن مرضى انجينا. في حال مرضى تعرضوا لعملية وضع دعامة بيعطون دول الانتي بلاتيليت ثيرابي. حنشوف ان هم مع الميتال ستنت، وبيختلف الدول الانتي بلاتيليت ثيرابي حسب نوعية الستنت. بالنسبة للمعالجة الدوائية مثل ما قلنا نحن النيتروغليسرين بشكل اساسي تؤخذ كمعالجة اسعافية. المرضى هدول بياخذوا طبعا مميعات مثل الاسبرين، حنحكي عنها بمحاضرة خاصة. تدبير أمراض النزف بشكل مفصل، كيفية نحن التعامل مع مختلف مرضى المميعات. بالنسبة للأدوية الأخرى أيضا ممكن يتناولوا البيتا بلوكرز مثل التينورمين مثل الاندرال وغيرها. أيضا رح نشوف أنه بياخدوا الكالسيوم شانل بلوكرز مثل النيفيديبين. ننتبه النيفيديبين أنه هو بيؤدي لحصول ضخامات لثوية، تصنع لثوي. فهي كمان الأمور المهم إنه نحن نعرف من الأسماء التجارية. ممكن كمان نحن ناخذ الفيرماميل اللي هو الأدلات، أيضا يعتبر من الكالسيوم شانل بلوكرز. البليفيكس لو المريض كان عم ياخذ بليفيكس مثل ما قلنا هو معناها قد يكون كونترا انديكيشن للاسبرين او نوت افكتيف وذ اسبرين. بشكل عام الان صار شائع الاستخدام. ايضا هو يعتبر انتي بلاتيليت دراج، يفيد معه التوقف لمده 3 ايام. طبعا ممكن الرجوع للطبيب المختص خاصه في حالات الانستيبل او في حالات الكاردياك انفاكشن الحديث. ايضا المرضى ممكن يتناولوا في بعض الحالات عاليه الخطوره، وهي كمان نحن مهم نعرفها. لو لقينا المريض بيتناول هي الادويه معناتها نحن امام مريض عالي الخطوره لحدوث احتشاء قلبي. حنشوف انه بيتناولوا مثبطات الجليكو بروتين مثل الابيكسيكامب. التيكليد هو نوع من انواع الانتي بلاتيليت دراج اللي طبعا يعني يعتبر اقل استعمالا مع مرضى الانجينا بشكل عام. ممكن ايضا يتم العلاج بعمليه البيكتانيوس كوروناري انجيوبلاستي ترانسلومينال اللي هي البي سي تي اي، وتعتمد على عمل رأب للشريان التاجية عبر الجلد، هي أو ما يدعى بالعامية بالقسطرة. بيتم إدخال رأس بالوني عن طريق الشرايين القربية، وبيتم دفع للأعلى لمنطقة التضيق الشرياني، وبيتم نفخ البالون فبتندفع اللويحات المتجمعة، بيتم دفعها وبالتالي توسيع الشريان. لازم نعترف انه مع هذا الاجراء تقريبا فعاليته قصيره 6 اشهر تقريبا بيرجع عمليه الانغلاق بتعود لوضعها اللي كان قبل اجراء القسطره. ولهذا السبب انه طلعوا ما يدعى بالدعامات او الستنت، لانه البالون مثل ما قلنا بيحصل نكس سريع. فالستنت هي عباره عن شبكات او دعامات شبكيه مش ستنت، ندخلها اثناء عمليه القسطره ودفع البالون، وبتم يعني بتعمل مثل نوع من الدعم للويحات لمنع حدوث النكس بشكل سريع. طبعا حتى مع هاي الستنس هناك نكس، لكن لفترة ممكن يكون أطول. ممكن أيضا الاعتماد على عملية الكوروناري ارتري بايباس جرافت. هون نحن بنعمل عملية تطعيم شرياني، بناخذ شريان الثدي أو المريض الصافن وبيتم تطعيم الشريان اللي تم او حصل فيه التضيق. بالنسبه للمايوكارديال انفاركشن، هون نحن عم نحكي عن تشخيصها بشكل اساسي يعتمد على تخطيط القلب من خلال ارتفاع القطعه اس تي. طبعا نحن بالنسبه لتخطيط القلب هو عباره عن موجه ارتفاع موجي الاول يدعى بالبي، بعدين عندنا نقطه الكيو، عندنا نقطه الار، عندنا نقطه الاس،
عندنا نقطة التي. فالنقطة هنا أو القطعة ST بنلاحظ عن مرضى الاحتشاء ارتفاعها أو غيابها. في حال الارتفاع هذا يعني أنه نحن أمام احتشاء جزئي، وفي حال الغياب هذا معناه أنه نحن أمام انغلاق كامل للشريان. طبعا المعالجة الإسعافية تتضمن إعطاء الأكسجين، المورفين لتسكين الألم، والأسبرين طبعا لتقليل تجمع الصفيحات. لكن المعالجة النوعية هي بالستريبتوكيناز، لكن الستريبتوكيناز لازم نحن نستخدمه خلال الست ساعات الأولى. بعد هيك هي طبعا عبارة عن أنزيمات حالة للتخثر، بعد هيك ما عاد بتكون فعالة بشكل جيد. طبعا يعني في بعض التفاصيل اللي ممكن نحن تفيدنا على المستوى السريع إذا كنا حابين نتعمق أكثر. القطعة ST في حال أنه كان عندي احتشاء وما في ارتفاع فيها، هون ممكن نلاحظ انه المرضى محطوطين على الهيبارين. في حال غيابها مثل ما قلنا لا، نحن بنكون عم نتعامل مع حاله اسعافيه مع انغلاق كامل، فرح نلاحظ انه المرضى بيكونوا مع الانتيبلاتيك دراجز، ومثل ما قلنا المعالجه النوعيه بالستريبتوكيناز اللي تعطى بشكل اسعافي. ايضا مع المرضى القصار الكامل ممكن نشوف انه المرضى عم يتناولوا ادويه مثل الابيكسيماب والتيروفيبان اللي هي عباره عن مثبطات جليكوبروتين، تدل لو شفناها على مريض عالي الخطوره. فيما يخص التدبير السني لمرضى قصور التربيه القلبيه، نحن اول شيء لازم نعرفه هو شده المرض بتلعب دور بنحن انه نروح باتجاه المعالجه او عدمها او تاجيلها. اثنين، نوعيه ومدى سعه المعالجه السنيه المطلوبه. واخر شيء وهذا جدا مهم هو استقرار المريض من عدم استقرار حالته. بشكل عام الجمعيه الامريكيه لامراض القلب صنفت الامراض القلبيه بثلاث مجموعات. مهم جدا نحن نعرف هي المجموعات شو بينتمي لكل وحده منها. المجموعه الاولى تعتبر عاليه الخطوره، تضم مرضى الاحتشاء الحديث، المرضى الاعراض اللي عندهم نقص التربيه بشكل واضح سريريا، الانستيبل انجينا، السيفير انجينا، ايضا مرضى قصور القلبي اللي هو غير معاوض، مرضى اللي عندهم تدهور كبير في حاله الصمامات عندهم، واخيرا مرضى الاضطرابات النظم الشديده. بالنسبه للمجموعه متوسطه الخطوره هي مجموعه تضم مرضى الستيبل انجينا، مرضى عندهم كاردياك انفاركشن من زمان فتره طويله، مرضى عندهم قصور قلبي لكن معاوض، واخيرا مرضى السكري اللي عندهم مشكله قلبيه، او مرضى القصور الكلوي واللي عندهم مشكله قلبيه. المجموعة المنخفضة الخطورة تتضمن سواء مريض قلبي مستقر لكن بعمر متقدم جدا، أو مرضى عندهم رجفان أذيني، مرضى عندهم مؤشرات غير طبيعية على جهاز تخطيط القلب في حال المريض ما كان واعي لمرضه لكن احنا شفنا هاي على تخطيط القلب مؤشرات غير طبيعية. أيضا لو كان عندهم قدرة وظيفية منخفضة، أو قصة لاحتشاء دماغي، أو ارتفاع ضغط شرياني عالي، يعني تقريبا من 180 على 110 وما فوق. بالنسبة لشدة المعالجة السنية نحن لازم يكون لها دور أيضا بتقرير المعالجة. المعالجات السنية العادية بعيدا أو جراحات السنية حتى الصغرى، تنظيف الأسنان، حتى التجريف، تعتبر إجراءات منخفضة الخطورة. أما الجراحات الأوسع فاللي هي بتتضمن جراحة الوجه والفكين، جراحات الأسنان الأوسع تعتبر مجموعة متوسطة الخطورة. وأخيرا في حال نحن بدنا نعمل جراحات واسعة، جراحات وعائية، فهون نحن عم نحكي عن مجموعة عالية الخطورة. وبالتالي نحن كأطباء أسنان فينا نقول إنه نحن تقريبا معالجاتنا تنتمي إلى مجموعات منخفضة أو متوسطة الخطورة، وبالتالي نحن بيكون علينا الاعتماد على المجموعات شدة المرض بشكل أساسي اللي حكينا عنها حسب جمعية الأمراض القلب. هي لازم نعرفها لحتى نعرف نحن أمام مريض خطر أو معتدل الخطورة أو منخفض الخطورة. بالنسبة للتدبير السني لمرضى القلب نحن مثل ما قلنا حكينا عن انجينا وعن كاردياك انفاركشن. في حال مرضى الانجينا نحن عن مرضى الانجينا بشكل عام ستيبل تعتبر مرضى خطورة قلبية متوسطة، أما الانستيبل انجينا فهدول بيمثلوا خطورة قلبية عالية مثل ما تصنيف جمعية أمراض القلب لمرضى القلب والمعالجات الجراحية. بالنسبة لمرضى الستيبل انجينا أو مرضى عندهم احتشاء مع عدم وجود أعراض من فترة طويلة، هدول نحن فينا ناخذ بعض الإجراءات التالية. أول شيء نحن نكتفي بالإجراءات السنية الضرورية. اثنين، دائما نحن نحاول تكون مواعيد الصباحية وتكون لفترة قصيرة. مهم جدا عند كل هؤلاء المرضى أنه نعمل مراقبة للفيتال ساينز اللي حكينا عنها المحاضرة السابقة. أهم شيء أيضا النبض والضغط. مهم جدا أنه يكون النيتروجليسيرين موجود مع المريض، ما نبدأ المعالجة إلا والنيتروجليسيرين موجود
استعماله في حال داعية الحاجة. قد يفيد أيضا تحت تقييم الأسسمنت ABCDE اللي قلنا حكينا عن الانزايتي، فممكن ممكن المريض يتناول مهدئ فموي مثل الفاليوم قبل المعالجة. طبعا بالنسبة للانستيجيا محبذ انه نستخدم المقبض الوعائي، على عكس ما انه الواحد يظن. الادرينالين مفيد ومهم، فلما يكون ما في كونتر انديكيشن لاستعماله مهم استخدامه، مع خاصة إذا المريض ما عنده هايبرتنشن. بالنسبة للبيتا بلوكرز، بس المرضى اللي بياخذوا بيتا بلوكرز مثل التينورمين بدنا ننتبه إنه في تعارض مع المخدر، يفضل إنه نستخدم مخدر بدون أدرينالين. بالنسبة لخيوط الأدرينالين طبعا لازم نبتعد عنها، لأنه بيتم امتصاص جهازي بكمية كبيرة منها. في حال المريض عمل عملية تطعيم شرياني فيفضل إنه ما نعمل أي معالجة سنية إلى ما بعد 6 أشهر من الجراحة. نبتعد عن استخدام المضادات مضيئات القلب كالأتروبين. بالنسبة للتغطية الوقائية للأسف يعني كثير من الأطباء يقوم بعملية التغطية الوقائية بالمضادات الحيوية أو الأنتيبيوتيك بروفلاكتيك مع كل المرضى القلبيين، وهذا أمر غير مبرر. يعني نحن بنعرف أنه إعطاء المضادات الحيوية بدون داعي له تداعيات يطول شرحها. فنحن مرضى الانجينا بشكل عام، مرضى اللي خضعوا لعملية قسطرة، مريض قال لك أنا عملت عملية قلب مفتوح لتبديل الشرايين، هدول كلهم ما في داعي لأنه نعمل أنتيبيوتيك بروفلاكتيك معهم. آخر شيء بالنسبة لمرضى الأنجينا أنه بدنا نلاحظ بعض الأدوية اللي بياخذها هؤلاء المرضى وحكينا عنها قد يكون لها بعض التظاهرات الفموية. في حال المريض اشتكى من جفاف فم قد يكون بسبب تناوله للنيتروغليسرين أو النترات، ممكن سؤال المريض عن ذلك. بحال أنه المريض عم بيعاني من فرط تصنع لثوي أو ضخامات على مستوى اللثة أو حتى آفات تشبه اللايكن بلانس، قد يكون ذلك بسبب حاصلات الكالسيوم أو كالسيوم شانل بلوكرز مثل ما قلنا النيفيديبين والأدلات أو البرباميل. بالنسبة لمرضى احتشاء القلب، هؤلاء يعني سواء في حال وجود احتشاء قلبي حديث أو لما يكون عندي unstable angina، هدول مثل ما قلنا مجموعة عالية الخطورة، دائما يفضل عدم إجراء أي معالجة إلا المعالجات الضرورية بحيث نخلص المريض من الألم أو نكافح الالتهاب. يفضل دائما مع هؤلاء استشارة الطبيب المختص، حيفيد مع هؤلاء في حال قررنا المعالجة. واحد تناول نيتروغليسرين وقائيا، مو مثل الستيبل انجينا مثل ما قلنا المريض لازم يحضر الدواء وبيتناوله وقت يشعر بالألم الصدري، لكن مع هؤلاء لا، نحن قبل ما نبدأ بنطلب تناوله وقائيا. يفضل أيضا أنه يكون في طبعا تحضير طريق عبر الوريد كانيولا، بحيث أنه نحن لو احتجنا حقن أي أدوية يكون ما نضيع وقت، يكون الأمور مجهزة مسبقا. يفضل أنه نعالجهم بالمشفى. طبعا هؤلاء لا يستخدم الأدرينالين معهم، لكن بالنسبة للمضادات الحيوية هؤلاء أيضا لا يحتاجوا لعملية الأنتيبيوتيك بروفلاكتيك، بما أن طبعا خيوط الأدرينالين أيضا غير مستطبة. ممكن استخدام خيوط مشبعة سواء بالكلوريد ألمنيوم أو التترا هيدروزولين، أكسيميتازولين على فكرة هو عبارة عن مضاد احتقان اللي بتواجد مع قطرات الأنف، يعني ممكن استخدامه أيضا. بدنا ننتبه أنه سواء مرضى الأنجينا أو مرضى المايوكارديال انفاركشن MI بيتناول الأسبرين، لذلك ممكن يحدث عنه بعض الزيادة في النزيف. ممكن الحقيقة أنه نحن نوقف العلاج 3 أيام بحالات الأنجينا. بحالات MI ضروري استشارة الطبيب. بشكل عام إيقاف الأسبرين ما له مشكلة كبيرة، ممكن الحقيقة حتى في حال عدم إيقافه السيطرة عليه بالطرق الموضعية، حأحكي عنها بمحاضرة مفصلة إن شاء الله. في حال كان هؤلاء المرضى عم يتناولوا الوارفرين لازم نطلب منهم فحص INR أيضا بمحاضرة الأمراض النزفية، حنحكي بالتفصيل عن التعامل مع النزف وتحاليله. في حال كان 3 أو 3.5 وأقل فممكن الحقيقة إجراء معظم المعالجات السنية والجراحية دون الحاجة إلى أنه نحن نطلب إيقاف الوارفرين. في حال كان أكثر بطبيعة الحال هون نحن لازم مع بالتشاور مع طبيب مختص نطلب إيقاف الوارفرين. آخر شيء بدي أقوله هو العرف السائد أنه نحن ما نعالج مرضى الاحتشاء إلا بعد 6 أشهر من عملية الخطورة، من حادثة الاحتشاء، لأنه مثل ما قلنا هو يعتبر مجموعة عالية الخطورة. حاليا مرضى الكاردياك انفاركشن يعتبروا عالي الخطورة لمدة شهر فقط، وبعد هيك ممكن اعتباره مريض متوسط الخطورة. بشكل عام نحن بننصح انه الانتظار تقريبا شهر ونص لشهرين بعد حصول احتشاء في حال الحاجة لمعالجة سنية ضرورية. هيك أنا بكون انتهيت الحديث عن الدنتال مانجمنت اوف اسكيميك هارت ديسيزز بشقيها الانجينا، ستيبل انستيبل والمايوكارديال انفاركشن او الام اي. أتمنى أنه كانت محاضرة مفيدة. الجانب الطبي لطبيب الأسنان مهم جدا
أتمنى يعني من الزملاء جميعا، خاصة الزملاء المتخرجين حديثا، يولوا هذا الجانب أهمية، لأنه صدقا مفيد جدا في العيادة وبيحسن سمعتهم وبيزيد ثقتهم في التعامل مع المرضى. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. مجددا بأكد حاجتي لدعمكم من خلال اللايك، من خلال الاشتراك ومشاركة المحاضرة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.